شكرا لله يخطيك، شكرا. لا يخطيك. شنو هما حقوق الاستفاده؟ اولا خاص ما تكونش عندك مشكل، ثانيا ما يكونش سبق لك استفدتي شي دعم ديال الدوله في السكن، ثالثا شكرا يونس، شكرا شكرا بزاف يونس. يونس مرحبا بك عندي في ال compte جديد. ليديا 57، ليديا 57. مسلمه ابتداء من فاتح يناير 2023. وكيفاش غادي تعطي هذا الدعم؟ الناس غادي يديروا الطلبات ديالهم في واحد المنصه رقميه، ويمكن لهم يتبعوا المراحل ديال هذه العمليه بطريقه سهله وشفافه. وما تنساوش، يمكن لكم تستافدوا من هذا البرنامج من 2024 حتى 2028.